جمهور تونس وتويكا باش نحفلوها مع بعضنا. الناس الكل موجودين كما تشوفوا قدام الباب كبير باش نحفلوها توا وندخلوا. غنيوا عمان فينا يسونا الفلسطين حرب الصهاينة ماشيين بلاصه اخرى بالجمهور الكل تلم هنا دونك محافلين على الاخر معناها التوانسه اغاني منتخب اغاني مزيانه على الاخر تشجيع فلامات الدنيا بالحق ما نحكيلكمش ليله هنا جمهور تونس بالحق احتليناها معناها الكل اجواء مش عاديه اجواء مش عاديه تفرجوا معايا المنتخب التونسي والجمهور نتاعو وين ما يمشي بالحق يخلي تراس نتاعو وين ما يمشي. جاي من هنا ومن البريغاد من غادي دونك ومن غادي نحن تحصير التويكا نرجع على خاطر ابارامون نشوفوا اول مره الجمهور بالطريقه هذايا شهرها تتعدى على خير ما فما حتى ضرب ما فما حتى مشاكل على خاطر تحسهم محضرين رواحهم على الاخر.
Le Brésil, c'est la langue chinée. Et la Tunisie, c'est l'histoire qui m'a adopté. J'ai passé pratiquement toute ma carrière en Tunisie. Inch'Allah, tout mon courage, Inch'Allah, Mahmoud, c'est sûr. Inch'Allah, Mahmoud, c'est toujours une grande nation, bien sûr. Mais je suis d'accord pour faire des grands tests comme ça, dans toute la nation, parce que comme ça, on va être prêt pour la Coupe d'Afrique, Inch'Allah. Mais encore plus, Inch'Allah, ça aussi. Oui, c'est lui. Oui, ça va être un match difficile, mais la Tunisie, elle a obligé de montrer ses preuves aujourd'hui. Bonjour à tous. كم من كل بلاصه كيما تشوفوا في البريكاد من هنا ورايا قدام كيما تشوفوا فيهم من هنا وكل معبيه يفركسوا كفو يعملوا يكتبوا معناها في الكاردي دونتيتي. دونك بالحق الدنيا معبيه على الاخر. ما نحكي لكم الشعب نتاع البوليسيه هذه الكل على ماتش تونس والبرازيل. شوفوا ما شاء الله كالجمهور قديش بالحق حضور جماهيري كبير هنا على الماتش هذايا. توانسه بالحق ما يخليوش بالمنتخب نتاعهم يجيو من كل بلاصه. شوفوا كيف وين